بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي أنزل الكتاب وعلمه. الحمد لله رب العالمين القائل في كتابه العظيم: أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. وأصلي وأسلم على رسوله الكريم القائل صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. مع الحلقة 41 بعد 100 الأولى، حلقة 141 من تدبر القرآن العظيم. النهاردة إن شاء الله تعالى هنتكلم عن آية واحدة، وهي الآية 28 بعد 100 الثانية، الآية 228 من تدبر من سورة البقرة. نستمع الآية الكريمة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف وللرجال عليهن درجة والله عزيز حكيم. فتح الله لك. لا تزال الآيات الكريمة تتناول شؤون الأسرة. الآيات السابقة تحدثنا عن حكم الإيلاء، وهو أن الرجل يحلف أنه هو لا يعاشر زوجته. هذه الآيات تتحدث عن بعض أحكام الطلاق. فيقول الحق سبحانه وتعالى: والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء. المعنى أن المرأة المطلقة تظل بغير زواج لمدة 3 قروء. ما هي القروء؟ القروء جمع قرء أو قرء، تنطق بفتح القاف أو بضم القاف، قرء أو قرء. والقرء أو القرء هو الحيض أو هو الطهر من الحيض. القرء هو الحيض أو هو الطهر من الحيض. فالمعنى أن المرأة المطلقة تظل بغير زواج لمدة 3 حيضات أو 3 أطهار من الحيض، ثم لها أن تتزوج بعد ذلك إن شاءت. هل لها حكمة معينة؟ هناك عدة أحكام لهذه العدة هنتحدث عنها إن شاء الله سبحانه وتعالى. إنما دي اللي بيطلق عليها الفترة دي بيطلق عليها عدة المرأة، اللي هي الفترة اللي لا يجوز فيها أن المرأة تتزوج، وللزوج أن يرد زوجته إلى الزوجية في خلال هذه الفترة. الموضوع أن هي 3 حيضات أو 3 أطهار من الحيض خلاف قديم، وأدلة الفريقين تكاد تكون متكافئة. طبعا موضوع ان هي 3 حيضات او 3 اطهار من الحيض موضوع هام جدا، وخلاف هام جدا اللي بيترتب عليه عدة احكام هامة. بيترتب عليه احكام في الزواج، احكام في اعادة الزوجة الى عصمة الزوج او الميراث. يعني اولا بيتحدد التاريخ اللي بيبدأ عنده، اللي يمكن عنده هذه المرأة ان تتزوج، يبقى تاريخ مهم جدا. بيتحدد عنده التاريخ اللي بينتهي في حق الزوج انه يرجع زوجته الى عصمته، فتاريخ مهم. اذا مات الرجل اذا مات الزوج المطلق، فاذا كان في فترة العدة فالزوجة بترثه، اذا كان خارج فترة العدة لا ترثه. ولذلك تحديد هذا التاريخ مهم جدا. انا سمعت مرة احد العلماء بيقول لك يعني ده فرق بسيط، يعني كام يوم مش هتفرق. لا، هي الكام يوم دول يفرقوا كتير. طيب انت قلت لي ان هي ادله كل فريقين متكافئه، صحيح. احنا عندك المذهب الحنفي والمذهب الحنبلي قال لك ان 3 قروء يعني 3 حيضات. المالكيه والشافعيه قالوا ان 3 قروء يعني 3 اطهار من الحيض. وبعدين بتفرق اللي قال 3 حيضات، هل الطلاق في فتره الحيض ام في فتره الطهر؟
اللي قال 3 أطهار، هل الطلاق في فترة الحيض ولا في فترة الطهر؟ اللي قال إنها 3 حيضات، هل بتنتهي مع نهاية الحيض ولا ينبغي أن تغتسل؟ ففيها أحكام كثيرة. طب نعمل إيه؟ وأنت قلت إن هي بيترتب عليها أحكام هامة جدا. إذا حدثت مشكلة بيتم الاحتكام إلى القانون وما عليه الإفتاء في البلد اللي حصل فيه المشكلة. لأن قوانين الأحوال الشخصية عندنا في الدول الإسلامية أغلبها بتبقى على أساس أحد المذاهب الفقهية. يعني هي بتختار أحد المذاهب الفقهية وبتاخد قوانين الأحوال الشخصية منها. عندنا مثلا في مصر والسودان والأردن وسوريا على المذهب الحنفي. في مثلا ليبيا وتونس والجزائر والمغرب وموريتانيا المذهب المالكي. السعودية وقطر المذهب الحنبلي. اللي عايزين نقوله في حالة حدوث مشكلة يتم الاحتكام إلى القانون وما عليه الإفتاء، والإفتاء بيكون هو القانون، يعني القانون وما عليه الإفتاء في البلد اللي حصلت فيه المشكلة. طيب تعالوا نقرأ الآية مع بعض كده ويكون معنا المصحف لأن الآية طويلة شوية. والمطلقات يتربصن بأنفسهن. المطلقات احنا قلنا في الحلقة السابقة أن المطلقات جاي من الانطلاق أي الذهاب. الحقيقة المطلقات هنا مش مقصود بها كل المطلقات، لا، ده فئة معينة من المطلقات مقصود بها المطلقة 3 حاجات: المدخول بها، ذات الحيض، غير الحامل. لأن غيرهن الحق سبحانه وتعالى بين العدة في مواضع أخرى في القرآن العظيم. المرأة الغير مدخول بها ليست لها عدة. واحد كتب كتابه على واحدة وقعد كتب كتابه عليها لمدة شهر، لمدة سنة، لمدة 5 سنين، أيا كان، وبعدين طلقها، ليست له عدة. لو عايز تتزوج تاني يوم، عايز تتزوج بعد الطلاق بساعة، مفيش مشكلة. يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن، ما دخلتش بيها، فما لكم عليهن من عدة تعتدونها. يبقى الغير مدخول بها ليست لها عدة. طيب المرأة الحامل عدتها أن تضع الحمل، وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن. حتى لو بعد أسبوع. حتى لو بعد أسبوع، ولكن ليها أحكام تانية برضه. يعني في البعض قال أيهما أقرب، أسبوع أو 3 شهور. ف يعني احنا مش عايزين ندخل في التفاصيل لأن فيها تفاصيل كثير. لكن المرأة احنا قلنا ان هي المطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء، يعني 3 حيضات او 3 أطهار من حيض. تفرض المرأة لا تحض، ما بتحضش، كبيرة في السن او صغيرة لسه، يبقى دي العدة بتاعتها تكون 3 شهور. واللائي يئسن من المحيض من نسائكم إن ارتبتم فعدتهن 3 أشهر واللائي لم يحضن. يعني سواء كبيرة في السن، مش كبيرة قوي يعني اللي هي بيقولوا عليها بلغت سن اليأس، أو صغيرة لسه لا بتحض، فالعدة بتاعتها تكون 3 شهور. لأن المتوسط المرأة بتحيض كل 28 يوم، والشهر العربي 29 يوم، فهي 3 شهور. المرأة التي توفي عنها زوجها عدتها 4 شهور و10 أيام. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر و10. يبقى احنا عندنا كم حالة؟ عندنا 5 حالات. أول حاجة قولها بسرعة: المرأة الغير مدخول بها ليست لها عدة. المرأة الحامل عدتها أن تضع الحمل. المرأة التي المدخول بها والتي تحيض وليست حامل 3 قروء اللي هي 3 حيضات أو 3 أطهار من الحيض. المرأة التي لا تحض سواء عشان كبيرة في السن أو صغيرة فالعدة 3 شهور. المرأة التي توفي عنها زوجها 4 أشهر و10 أيام. يبقى دي 4 حالات. إذا قوله تعالى والمطلقات يتربصن بأنفسهن 3 قروء بيتحدث عن المرأة المدخول بها ذات الحيض الغير حامل، واللي هي أغلب الحالات النساء المطلقات بتكون هذه الحالات، لأن الكبيرة في السن خلاص بيبقى الطلاق نادر وهكذا يعني. والمطلقات يتربصن. التربص احنا قلناها برضو في الحلقة السابقة هي الانتظار والتريث. يبقى تنتظر 3 قروء، مفهومة كده. لكن يلفت النظر يقول تعالى يتربصن بأنفسهن. ايه لازمتها كلمة بأنفسهن دي؟ احنا قلنا مفيش حرف في القرآن زائد. لما يقول لك حرف زائد، الباء زائد ده في الإعراب، زي كده لفظ الجلالة مفعول به مثلا، ده إعراب، إنما مش زائد كمعنى.
ايه لازمتها يتربصن؟ ممكن يقول والمطلقات يتربصن، ايه لازمتها بانفسهن؟ ممكن يقول المطلقات يتربصن 3 قروء. قال لك الحق سبحانه وتعالى يريد ان يشير الى ان هذا الانتظار وهذا التريث يكون من عند المرأة نفسها وليس من عامل خارجي. يعني ايه؟ المرأة المطلقة اذا طلقت بتكون في حالة نفسية، هي او الرجل طبعا، بتكون في حالة نفسية عايزة تثبت للمجتمع اللي حواليها، أصحابها بقى وزمايلها وعيلتها وكذا، وتثبت لنفسها أن فشلها في الزيجة السابقة مش نقص منها، ده السبب الطرف الآخر. هذا الشعور ممكن يدفعها إلى الاندفاع والتسارع في زيجة جديد. مش بنشوف كتير تقول واحدة بعد الطلاق تتجوز واحد تقول يعني اتجوزته ازاي، مش مناسب ليها. فالحق سبحانه وتعالى، ولذلك بنجد بعض النساء اللي هم لا يتنبؤون لهذا الامر تلاقيها بتدخل في سلسله من الزيجات الفاشله. فالحق سبحانه وتعالى بيقول للمراه مطلقه ان حضرتك تطلعك لانشاء حياه زوجيه جديده مش عيب، لكن يجب ان انت لا تندفعي ولا تتسرعي. عليك ايه؟ يتربصن بانفسهن. طيب، والمطلقات يتربصن بانفسهن 3 قروء. احنا قلنا القروء جمع قرء او قرء بفتح القاف او ضم القاف، وهو الحيض او الطهر من الحيض. وقلنا دي من الامور الخلافات القديمه، وادله كل فريق تكاد تكون متكافئه. طبعا لو قعدنا نذكر ادله موجوده في كتب الفقه، وسببها ان العرب كان البعض بيقول على القرء يسموه حيض، وبعض العرب القرء بتسميه الطهر من الحيض، والبعض يقول لك القرء هو الحيض والطهر معا، لأن القرء معناه التجميع، فسمي الحيض قرءا لتجمع الدم في رحم المرأة، وسمي طهرا لتجمع الطهر في كامل جسد المرأة. وقلنا في حالة حدوث خلاف قلنا نعمل ايه؟ يكون الاحتكام إلى ما عليه القانون وما عليه الإفتاء في البلد اللي حصلت فيها المشكلة. وقلنا دي بقى اللي بيتقال عليها ايه؟ عدة المرأة. عدة المرأة الفترة لا يجوز المرأة انها تتزوج فيه، يكون من حق زوجها ان يعيدها لعصمته في خلال هذه الفترة. وكان سؤال اللي هو حضرتك ايه الحكمة من العدة؟ ايه الحكمة في هذه الفترة؟ اول حاجة هي استبراء الرحم، ان احنا نتأكد ان مفيش حمل من الزواج الاول. استبراء الرحم يعني الرحم بريء من يكون فيه جنين. ولذلك حددت ب3 حيضات، لان معروف ان المرأة الحامل لا تحيض. هي بتعرف ازاي ان هي حامل؟ تلاقي ان الدورة الشهرية ما بتجيلهاش، فتعرف ان هي حامل، تروح بقى تجيب اختبار حمل من الصيدلية، لقيته تروح تعمل تحاليل وكذا. انما اول علامة ايه؟ ان انقطاع الحيض. ولذلك اول حاجة استبراء. ولكن دايما يجي سؤال، طب ما هو كفاية حيضة واحدة، ايه بقى 3 حيضات دي؟ يقول لك ما هو اصلي كثيرا المرأة الحامل بينزل عليها دم وتعتقد ان دم حيض. انا بتلاقي مرأة واحدة بتكتشف انها حامل في الشهر الثالث، والناس تستغرب هو ازاي يعني انت 3 شهور مش واخده بالك ان مفيش الدورة مش بتجيلك يعني؟ فهي بينزل عليها دم وبتعتقد ان هو دم الحيض. ولذلك كانت 3 حيضات حتى تتأكد المرأة تأكدا كاملا انه ليس هناك حمل. يبقى دي اول حاجة، استبراء الرحم عشان ما يكونش فيه اختلاط الانساب. تاني حاجة مهمة قوي، اعطاء فرصة اخيرة للمحافظة على الاسرة، لان كتير جدا بيكون هذا الطلاق بعد مشاجرة بين الرجل وزوجته، مشاجرة انتهت ان هو فقد اعصابه وطلقها، او هي عمالة تقول له طلقني طب وكذا، وبعد يمكن في نهاية اليوم يقول ايه اللي انا عملته ده، وهي تقول ايه اللي خلاني اوصل الامور لهذا الامر. وبيكون عندهم الرغبه بيرجعوا فعلا. يعني كتير من البيوت بيحدث فيها هذا الطلاق ويرجعوا لبعض من غير ما حد يعرف، لا حتى اهلها يعرفوا ولا هو يعرف حد من اهله، وبيحدث هذا الامر ويحسبوها طلقه طبعا انما حدش يعرف. ولذلك فتره العده هي الحق سبحانه وتعالى عايز يدي فرصه اخيره للمحافظه على الاسره. لو بيبقى في 2 في مجال العمل يعني يتخانقوا وخناقه زي ما بيقولوا رب السماء، وبعدين اخر اليوم ناس تدخل تصلح بينهم او يصلحوا بعض كذا،
فزوجين بينهم عشرة، ففترة العدة تكون فترة لفرصة أخيرة لإعادة الحياة الزوجية. تاني حاجة من أهداف فترة العدة هي احترام العشرة السابقة وعدم التنكر لها إطلاقا. هو مش طبيعي إن واحدة تكون متزوجة واحد لمدة 10 سنين ولا 20 سنة وبعدين يطلقها بعدها بأسبوع تتزوج. يعني ده لو كان إيه، يعني يبقى فيه نوع من احترام المشاعر بين الطرفين. في نقطة تامة أيضا، نقطة رابعة هامة جدا، وهي حماية المرأة من سوء الظن بها، بل حماية المجتمع كله من الخوض في هذه الأمور. تخيل إن واحدة بعد أن طلقت بعدها بأسبوع تزوجت، الناس هتقول إن أكيد الزوج الجديد ده كانت هي على علاقة بيه من أثناء زواجها. زوجها الأول أكيد هيشك في هذا الأمر ويمكن يحاول أن ينتقم منها، كان ينتقم منها في أولادها أو كذا يعني. ولذلك إنما لو في فترة عدة 3 شهور مثلا، احتمال إن حصل كلام مع وليها في خلال ال3 شهور وهكذا، ما فيهاش مشكلة يعني. إنما لو تزوجت بعد الطلاق مباشرة لابد إن ستتعرض للقيل والقال. فمن أهداف فترة العدة حماية المرأة من سوء الظن بها، بل حماية المجتمع كله من الانشغال بمثل هذه الأمور. المسألة الخامسة في موضوع العدة، موضوع عدة المرأة 3 حيضات هي ومضة من ومضات الإعجاز العلمي في القرآن العظيم، ومضة من ومضات الإعجاز العلمي في التشريع الإسلامي. لأن الدراسات الطبية الحديثة، وأرجو أن حضرتك تركز معي في هذا الكلام الهام جدا، الدراسات العلمية الحديثة أثبتت أن ماء الرجل فيه ما يطلق عليه المستضدات الحيوية، اللي هي بيقولوا عليها الأنتيجينز. المستضدات الحيوية الأنتيجينز دي بتختلف من رجل لآخر، يعني لأن ماء كل رجل بيختلف من رجل لآخر. هذه المستضدات الحيوية بيكون لها دور أن ماء الرجل لا يطرد من رحم المرأة، لأن ماء الرجل بالنسبة لرحم المرأة جسم غريب. بدون هذه المستضدات الحيوية أو الأنتيجينز سيتم طردها من رحم المرأة. المستضدات الحيوية أو الأنتيجينز دي هي دي اللي بيقال عليها بصمة الرجل في رحم زوجته، لأن هي مختلفة من رجل إلى آخر. هي دي بصمة، زي ما البصمة دي مختلفة من أول سيدنا آدم إلى قيام الساعة، كل واحد دي بصمة مختلفة. أيضا الأنتيجينز دي هي بصمة للرجل في رحم زوجته. لو حصل إن دخل ماء لرجل على ماء لرجل آخر، زي إن واحدة بعد ما تزوجت مباشرة برجل آخر، معنى كده إن رحم المرأة هيكون فيها نوعين من المستضدات الحيوية، نوعين من الأنتيجينز، وده يسبب الخلل والاضطراب في رحم المرأة ويسبب أمراض خطيرة منها سرطان الرحم. لا مش الإيدز، ولكن بتسبب عدد من الأمراض اللي منها سرطان الرحم. العجيب بقى إن الدراسات أثبتت إن عشان يتم التخلص من هذه المستضدات الحيوية لابد إن المرأة يمر عليها 3 حيضات. في الحيضة الأولى بيتم التخلص من حوالي 60% من المستضدات الحيوية. في الحيضة الثانية بيتخلص من حوالي 30%. الحيضة الثالثة بيتم التخلص من 10% المتبقية، وبذلك بيبرأ رحم المرأة بشكل كامل من آثار الزواج الأول وتكون مستعدة لاستقبال بصمة جديدة وزواج جديد. طبعا ده جانب من جوانب تحريم الزنا وجانب من جوانب تحريم التعدد المرأة، لكن أكيد يعني حضرتك وانت بتسمعني فكرت في هذا الأمر. العجيب بقى إن المرأة، احنا قلنا المرأة الحامل الأجل أو العدة بتاعتها إنها تضع الجنين. العجيب أن المرأة الحامل لما بتضع الجنين بتاعها بتتخلص نهائيا من المستضدات الحيوية للزوج، لأن جدار الرحم بيتغير بالكامل. في الحيض بيكون التغير جزئي، ولذلك هي بعد الولادة بيبرأ الرحم تماما من المستضدات الحيوية للزوج، ولذلك أعدة المرأة الحامل أن تضع الحمل. ده إعجاز علمي. الأعجب إحنا قلنا أن المرأة التي توفي عنها زوجها بتكون عدتها 4 شهور و10 أيام.
أثبت العلم، الدراسات العلمية أثبتت أن المرأة التي توفي عنها زوجها نتيجة الحزن والكآبة نتيجة فقدانها للزوج بيعمل هذا على تثبيت المستضدات الحيوية، عشان كده محتاجة إلى حيضة رابعة حتى يبرأ الرحم من المستضدات الحيوية من الزوج الأول. طيب هي ليه مش 4 شهور؟ ليه 4 شهور و10 أيام؟ قال لك لأن الحزن ممكن يأخر فترات الحيض، فعشان يكون ضامن يبقى 4 شهور و10 أيام. طب ما نخليها 4 حيضات. قال لك ما هي أكتر من 3 حيضات ممكن تتلخبط في الحساب، فخليها أحسن في الضمان 4 شهور و10 أيام. على فكرة كثير من علماء الأجنة وأسمائهم معروفة أسلموا وأعلنوا إسلامهم، ومنهم ديانات يهودية وغير ذلك أسلموا بعد اكتشاف هذه الأمور. أمور غريبة وعجيبة. تعالوا نكمل. يقول تعالى: ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن. يعني المرأة إذا طلقت لا يحل لها إن هي تكتم وتخفي إن هي حامل. إن كانت حامل، مرأة بعد أن طلقت اكتشفت إنها حامل، أو قبل أن تطلق عارفة إنها حامل ولم تقل هذا لزوجها، لا يحل، لا يجوز لها إن هي تخفي هذا الأمر. طب هي تخفي هذا الأمر ليه؟ ممكن تخفي هذا الأمر عشان هي مش عايزة ترجع لزوجها الأولاني، عشان عارفة إن هو لو عرف هيرجعها، عشان عايز ابنه يتربى في حضنه وهي مش عايزة ترجع له. ممكن تخفي هذا الأمر عشان ما تطولش فترة العدة. احنا قلنا عدة المرأة الحامل أن تضع الحمل، معنى كده إنها تستنى 8 شهور 9 شهور 10 شهور، فالأفضل إن هي ما تقولش حتى عشان تخلص فترة العدة بتاعتها. ممكن تكتم هذا الأمر، ودي أخبث الأحوال، حتى تلحق الجنين بالزوج الثاني. كان بعض نساء الجاهلية يفعلن هذا الأمر، وهذا من أكبر الكبائر، إن هي تلحق هذا الجنين بتاع الزوج الأولاني بالزوج الثاني. هي تعمل الموضوع ده إزاي؟ أقولها لحضرتك. إحنا عارفين أقل مدة للحمل 6 شهور، وأطول مدة 10 شهور، ده علميا. أقل مدة أقل من 6 شهور مش هيعيش إلا لو اكتشف الطب بعد كده حضانة تقدر إن هي تقوم بهذا الدور. يعني المهم دلوقتي أن أقل مدة للحمل 6 شهور، وأكبر مدة 10 شهور، بعد كده يموت، ما ينفعش. فلو امرأة طلقت وبعد كده تزوجت بعد طلاقها بشهرين، ادعت كذبت وقالت إن مرت عليها 3 حيضات في شهرين، وتزوجت الزواج التاني بعد شهرين، معنى كده ان هي هتتزوج وهي في الشهر الثاني، وتضع مولودة في الشهر التاسع قدام كل الناس ان بتضع مولودة في الشهر السابع، يبقى كده الحقت هذا المولود بالزوج الثاني. ايضا هذه طبعا كما قلنا من اكبر الكبائر. كتير من المفسرين قالوا ان قول الله سبحانه وتعالى: ما خلق الله في أرحامهن ولا يحل لهن أن يكتمن ما خلق الله في أرحامهن. ما خلق الله في أرحامهن تشمل حاجتين: الجنين، وتشمل أيضا الحيض. خلي بالك، ما خلق الله في أرحامهن تشمل الجنين زي ما قلنا، وتشمل الحيض. طب هي تكتم الحيض ليه؟ ممكن تكتم الحيض وتدعي إن ما جالهاش عشان تطول مدة العدة. تطول مدة العدة ليه؟ عشان تطول فترة النفقة عليها، لأن هي المرهونة باسم زوجها، الزوج بينفق عليها طالما ان هي فترة العدة، عايزة تطول فترة الانفاق عليها، تطول فترة بقائها في بيت الزوجية، لأن من حقها أن تظل في بيت الزوجية فترة العدة. عايزة تطول فترة العدة عشان عايزة ترجع لزوجها، هو هتخلص فترة العدة وهو لسه ما رجعهاش، فعايزة تطول فترة العدة عشان ترجع لزوجها. كل هذا منهي عنه. طيب قبل ما نكمل اللي بعدها، هنا قول الله سبحانه وتعالى: ولا يحل لهن أن يكتمن، إشارة إلى أن المرأة هي التي تشهد على نفسها. يعني إيه؟ المرأة هي اللي هتقول إذا كانت حامل ولا لأ، المرأة هي اللي هتقول إذا كانت حاضت ولا لأ. محدش هيتابعها في هذا الأمر، محدش هيروح يكشف عليها إذا كانت حائض ولا لأ. ممكن القاضي يأمرها إن هي تقسم، ده ممكن، إنما هي التي تشهد على نفسها، هي اللي تقول عدد الحيضات، هي اللي تقول عدد الأطهار. ولكن خلي بالك، ينبغي أن تكون شهادتها منطقية. يعني إيه؟ ما ينفعش تيجي تقول أنا مر عليها 3 حيضات بعد شهر. إزاي يعني بعد شهر؟ لذلك الفقهاء وضعوا حد أدنى لقبول الشهادة. المذهب الحنفي مثلا الحد أدنى لقبول الشهادة 2 شهرين. معقولة إن هي يعني حاضت بعد الطلاق مباشرة، وبعدين جت لها الحيضة الثانية بعد
28 يوم، وبعدين حيضة ثالثة شهرين، ده أقل مدة. يبقى لابد أن تكون الشهادة منطقية، ولكن المهم أن المرأة هي التي تشهد على نفسها، هي التي تقول إذا كانت حامل ولا لا، هي التي تقول عدد الحيضات وعدد الأطهار التي مرت بها، ويمكن للقاضي أن يطلب منها أن تقسم على ذلك. ثم يقول تعالى: إن كن يؤمن بالله واليوم الآخر. ده تحذير من الله سبحانه وتعالى. يعني المرأة التي تكتم ما خلق الله في رحمها، سواء الولد أو الحيض، أو تكذب في عدد الحيضات أو عدد الأطهار، إيمانها ليس إيمانا كاملا، لأن من شأن المؤمنات الكاملات في إيمانهن ألا يفعلن ذلك. وبعولتهن أحق بردهن في ذلك. طيب البعل لغة هو الرب والسيد والمالك، هنا البعل هو الزوج. هي بالمناسبة برضو والله أنا قعدت أقرأ، يعني لما يكون في مسرحية كنا بنتفرج فيها عليها زمان بيسخروا من كلمة البعل دي. هو تعبير قرآني، يعني لا يجوز إن هو يذكر على سبيل السخرية بالمناسبة يعني. وبعولتهن أحق بردهن في ذلك. في ذلك اللي هو إيه؟ اللي هي فترة العدة. يعني فترة العدة، خلي بالك أن فترة العدة الزوج ممكن يرجع زوجته لعصمته بدون رضاها، وبدون حتى ممكن لا يستشيرها، يعني ممكن يرجعها بدون يقول لها إيه رأيك؟ حق للزوج. كل هذه التشريعات رغبة من المشرع، رغبة من الحق سبحانه وتعالى في المحافظة على الأسرة. المحافظة على الأسرة. يبقى بعولتهن أحق بردهن في ذلك. إيه كلمة أحق دي؟ أحق يعني هو أحق، نعم، ذلك اللي هو في فترة العدة. حق بردهن في ذلك يعني في فترة العدة. إذا قضت فترة عدة خلاص. وهنا في الأحق، كلمة أحق يعني أحق حتى من المرأة نفسها. المرأة لا حق في نفسها، والرجل لا حق فيها، حقه أحق من حقها، لذلك أحق بردهن في ذلك. إنما قال لك بعديها كلمة مهمة قوي تحل آلاف المشاكل في المجتمع: إن أرادوا إصلاحا. كتير بيرجع زوجته عشان ينتقم منها للإضرار بها، استنى آخر وقت العدة هرجعك، عشان لا. هنا قال لك إن أراد إصلاحا، يعني لو أنت بترجعها بشرط إن أنت عايز تصلح الأخطاء اللي في الزيجة السابقة. وحضرتك بترجعي برضو كده، أنت بترجعي عشان تصلحي الأخطاء التي كانت في الزيجة السابقة. لو مش ده الهدف يبقى بلاش، يعني لو مش الهدف الإصلاح يبقى بلاش ترجعوا. تعال نشوف العبارة اللي بعدها: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. يعني المرأة لا حقوق كما أن للرجل حقوق. خلي بالك من التعبير، مش بقول للمرأة حقوق مثل حقوق الرجل، لا، وللمرأة حقوق كما أن، يعني مثلية في الجنس، إن في حقوق، لأن الزواج مبني على توزيع المسؤوليات. الرجل له مسؤوليات تقتضيها طبيعته كرجل، والمرأة لها مسؤوليات تحتمها طبيعتها كأنثى. ولذلك شوف بقى دقة التعبير القرآني. الحق سبحانه وتعالى جاب الكلام عن الحقوق بعد أن تحدث عن الرجوع بعد الطلاق. ما هي الآية بتقول إيه؟ معلش أنا طولت، بس الآية هامة جدا. قال لك: وبعولتهن أحق بردهن في ذلك إن أرادوا إصلاحا. بيتكلم على إيه؟ العودة بعد الطلاق. وبعد كده قال لك: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. يعني إحنا عايز يقول لك أن الطلاق بيحدث نتيجة أن أحد الطرفين أخل بحقوقه تجاه الطرف الآخر. عايزين ترجعوا، يبقى لابد من مراجعة الحقوق. يبقى هنقعد قاعدة: أنت غلطت في كذا وكذا، تقول له أيوة صحيح، وأنت خلي بالك غلطت في كذا. لابد من مراجعة الحقوق. عشان كده قال لك هنا: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. خلي بالك أن لها حقوق، أنت ممكن تكون أخليت بحقوقها، وخلي بالك هو لها حقوق ممكن تكوني حضرتك أخليتي بحقوقه. عايزين ترجعوا لبعض الإصلاح، فلا بد من مراجعة حقوق كل طرف تجاه الآخر. المفروض المهم يكون بالمعروف. المعروف هنا بالمعروف. كلمة المعروف معناها ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، يعني ما حدش يجور على حق الطرف الآخر. ما حدش يجور على حق الطرف الآخر. وللرجال عليهن درجة. ده احتراس، ده مهم قوي، عشان احنا في الآية قلنا إيه؟ ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. ما تقولش بقى انت ليك حقوق زي حقوقي، لا مش زي حقوقي، لا خلي بالك. وللرجال عليهن درجة. احنا بنقول مثلية في الجنس، ليه حق وانت ليك حق،
بس مش معنى كده ان الحق ده هو الحق ده. يعني مثلا هو لك حق ان ينفق عليك، هو ملوش حق ان انت تنفق عليه. هو له حق الطاعه، مالكيش عليه حق الطاعه. انت ممكن لك عليه حق الطاعه على فكره في بعض الامور، خلي بالك برضه. ولكن وللرجال عليهن درجه القوامه. يعني ايه درجه القوامه؟ كل اتنين بيجتمعوا هناك قيم. يعني ايه هناك قيم؟ يعني هناك مسؤول. القوامه مسؤوليه وليست تسلط وتحكم. اللي بياخد القوامه تسلط وتحكم بيخرج القوامه عن مضمونها. واحد بيقول لزوجته ما تخرجيش، مش عايزك تخرجي المشوار ده. لو بيقول كده كنوع من التسلط، مش هو ده اللي مش دي القوامه. انما بتقول كده عشان خايف عليها، هي دي القوامه. تفهمها برضه. يعني واحد بيقول لا انا مش عايزك تعرفي فلانه، بيقولها نوع من التسلط ولا نوع لان هو شايف ان فلانه دي اخلاقها مش كويسه مثلا يعني. بس يفهمها دي اهم حاجه. طيب ماشي. والله عزيز حكيم. العزيز قلنا العزيز هو الذي لا يغلب، والحكيم هو الذي يضع كل شيء في موضعه. تزيل الآية باسم الله سبحانه وتعالى العزيز والحكيم إشارة إلى وجوب تنفيذ هذه التعليمات، لأن الله سبحانه وتعالى لعزته وحكمته، لأن العزيز يجب أن يطاع لعزته، والحكيم يجب أن يطاع لحكمته. يبقى تزيل الآية باسم الله سبحانه وتعالى العزيز الحكيم عايز يشير إن أنت ينبغي أن تنفذ هذه التعليمات لعزة الله وحكمته. نلقاكم في حلقة قادمة إن شاء الله تعالى، هنكمل في الآيات التالية أحكام الطلاق. أتمنى أن حضراتكم تشرفونا بالاشتراك في القناة عشان نكمل تدبر القرآن العظيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.